السلام عليكم. دونك في هذا الفيديو غادي نحاولوا نهضروا على لي لوا دو كيرشوف. دونك هاد لي لوا هادو اللي كيساعدونا باش نحسبوا لي كورون و لي طونسيون. دونك كاين جوج ديال لي لوا، الاول كيتعلق ب لا لوا دي نو. دونك هاد لا لوا دي نو اش كيقول؟ بانه المجموع ديال لي كورون اللي كيدخلوا لواحد النقطة يساوي المجموع ديال لي كورون اللي كيخرجوا. دونك في هاد الحالة هادي عندنا I 1 بلس I 2 إيتيغال أ I 3. إلا زدنا واحد الكورون خر باغ إكزومبل I 4 حتى هو سورتون، يعني كيخرج من هاد لو بوان هذا. دونك في هاد الحالة هادي عندنا I 1 بلس I 2 إيتيغال أ I 3 بلس I 4. إلا عندنا الكورون الخامس اللي كيخرج I 5 سورتون، دونك في هاد الحالة عندنا I 1 بلس I 2، دونك هادو كيدخلو إيتيغال أ I 4 اللي كيخرج، I 3 اللي كيخرج، I 4 و I 5. إلا زدنا واحد الكورون خور I 6، دونك في هاد الحالة عندنا 3 ديال لي كورون كيدخلو و 3 كيخرجو. دونك I 1 I 2 و I 6 إيتيغال أ I 3 بلس I 4 بلس I 5. بالنسبة للقانون الثاني لا لوا دي مايل، اش كيقول لا لوا دي مايل؟ كيقول لنا بأنه المجموع ديال هاد لي طونسيون اللي كيكونو في هاد السيركوي هذا، لونسومبل المجموع ديالهم لا سوم دي طونسيون إيتيغال أ زيرو. دونك كنختارو واحد لو سونس، كنختارو واحد لو سونس ديال هاد واحد لو سونس. دونك هاد لو سونس باغ إكزومبل، و في هاد الحالة كنختارو. دونك في هاد الحالة اش عندنا؟ عندنا موان U A C بلس U A B بلس U B C إيتيغال أ زيرو. علاش هنا كاين لو موان؟ حيت هاد إلا جينا من هاد لو سونس هذا كنتلاقاو هاد الجهة هادي ديال U A C. إلا كنتلاقاو مع لا فليش كنديرو بلس، دونك هنا كنتلاقاو مع لا فليش، هنا مع لا فليش، هنا مع ما كنتلاقاوش مع لا فليش، دونك كنديرو موان U A C. دونك أنا شخصيا كنفضل ديما نستعملو هاد العلاقة هادي اللي هي واضحة. دونك عندنا كنجيو من هاد الجهة ملي كنتلاقاو مع هاد البلاصة هادي، يعني هاد لو موان ديال هاد الجينيراتور هذا، لو موان ديال الجينيراتور كنكتبو موان أو، و كنتبعو هاد الفليش هذا، هاد الكورون إي. دونك هاد الكورون حتى حنا كنختاروه اعتباطيا، يعني كيما خدينا هاد لافليش هادي، سواء ناخدوها هكا دونك قلنا هاد الكورون هادي سواء ناخدوه بهاد الاتجاه هذا ولا ناخدوه في الاتجاه الآخر بحال ما يبدل والو في النتائج النهائية، ولكن كيبدل بالنسبة لهاد لي كورون وهاد الإشارات اللي كيكونو هنايا. دونك خدينا هاد الحالة هادي، دونك قلنا ملي كندورو بهاد الطريقة هادي كنتلاقاو موان هي الأولى، دونك كنكتبو موان أو، كنتمشاو كنلقاو إغ أن، الكورون إي كيمشي في هاد الاتجاه هذا، يعني غادي مع هاد السهم هذا. دونك في هاد الحالة كنكتبو موان بلس إغ أن فوا إي. نفس الشيء بالنسبة لإغ دو، الكورون كيمشي في هاد الاتجاه هذا، وهذا هو مع لو سونس اللي اختارينا. دونك في هاد الحالة هادي كنديرو عاوتاني بلس إغ دو فوا إي إيتيغال أ زيرو.
إلا اختارينا باغ اكزومبل هاد لو سونس هذا في هاد الاتجاه هذا، دونك اختارينا هاد لو سونس في هاد الاتجاه هذا، دونك اش كيكون عندنا؟ كيكون عندنا يو اس سي، دونك يو اس سي دونك دابا قلنا لا فليش، دونك كندوزو على لا فليش هي الأولى، نفس الشيء بالنسبة دونك يو ا سي بلوس ولا باردون موان يو بي سي موان يو بي سي، حيت كنبداو من هاد الجهة هادي، نفس الشيء بالنسبة لهادي موان يو ا بي، موان يو ا بي حيت كنجيو من هاد الجهة مكنجيوش من الجهة الأخرى، ماشي من جهة لا فليش. بالنسبة افيك لي ريزيستونس، دونك حنا دابا جايين من هاد الجهة هادي، يعني اختارينا هاد لو سونس هذا، دونك عندنا بلوس او حيت كنجيو من هاد الجهة بلوس او، الكورون غادي في هاد الاتجاه هذا، الكورون غادي في هاد الاتجاه هذا، دونك ملي كنجيو من هاد الاتجاه هذا دونك الكورون غادي هاك، يعني الكونتخيغ ديال الكورون، دونك كنديرو موان ار دو فوا اي. نفس الشيء بالنسبة لهنا، حنا غاديين في هاد الاتجاه هذا والكورون جاي من هاد الاتجاه الآخر، دونك عندنا موان ار ان فوا اي، دونك لونسومبل إيتيغال ا زيرو. دونك هادو هما لي دو لوا دو كيرشوف. غنديرو واحد ليكزارسيس باش نفهمو أكتر. دونك إلا عندنا هاد التمرين هذا فيه ار ان ار دو ار تروا دو جينيراتور، R1 est égal à 2 ohms, R2 est égal à 5 ohms, R3 est égal à 10 ohms, E1 est égal à 20, E2 est égal à 70 volts. دونك غادي نختارو لو سونس دو كورون اربيترير، يعني كيما خديناه. دونك إلا خدينا الكورون باغ اكزومبل في هاد الاتجاه هذا، يعني الكورون ديال اي ان في هاد الاتجاه، ممكن نديرو الجهة الأخرى، حنا غناخدو هاد الاتجاه باغ اكزومبل، غناخدو اي دو في هاد الاتجاه هذا و اي تروا في هاد الاتجاه هذا، وغنختارو الطريقة ديال الدوران. دونك نختارو هاد الطريقة هادي وهادي، يعني بالنسبة لهاد السيركوي هذا غادي ندورو بهاد الطريقة هادي، وبالنسبة لهاد السيركوي غندورو بهاد الطريقة هادي. دونك اش عندنا؟ دونك لا لوا دي نو اش كيقول لينا؟ الكورون اللي كيدخل في هاد لو بوان أ، الكورون اللي كيدخل اي دو est égal à I1 plus I2. Les deux courants sortants اللي كيخرجوا. Donc I2 est égal à I1 plus I3. وبالنسبة للطونسيون دونك قلنا كنمشيو في هاد الاتجاه هذا، دونك كنمشيو في هاد الاتجاه، دونك عندنا هاد الاتجاه هذا الكورون يعني غادي في العكس ديال الطريقة باش كنقرا، دونك الكورون غادي في الاتجاه، دونك كنديرو موان ار ان فوا اي ان. نفس الشيء بالنسبة لهاد ار دو، الكورون غادي في العكس ديال لو سونس ديالنا، دونك كنديرو موان ار دو فوا اي دو. هنا الجينيراتور او دو كندخلو من لو بلوس، دونك كنديرو بلوس او دو. بالنسبة للجينيراتور او ان كندخلو من لو موان من هاد الجهة هادي، دونك كنديرو موان او ان إيتيغال أ زيرو. بالنسبة لهاد الجهة حتى هي، دونك عندنا هاد الاتجاه بهاد بالنسبة لإر دو، دونك كنمشيو في هاد لو سونس هذا اللي هو لو سونس ديال إي دو، دونك كنديرو إر دو فوا إي دو. بالنسبة لإر تروا كنمشيو في هاد الاتجاه هذا، يعني لو ميم سونس مع إي تروا، دونك عندنا إر تخوا فوا إي تروا. دونك ملي كنجيو لهاد الجهة هادي عندنا كنجيو مع هاد الموان، دونك كنديرو موان او دو، دونك لونسومبل إيتيغال أ زيرو. دونك نحاولو نحلو هاد النظمة هادي. دونك عندنا إي دو، دونك هادي لا ميم،
I2 est égal à I1 plus I3. دونك هادو غادي نعوضوهم بالقيم ديالهم R1 و R2 E2 E1 نعوضوهم بالقيم ديالهم. نفس الشيء بالنسبة لهادو R3 غنعوضوها بالقيمة ديالها 10 أوم، و E2 كنعوضوه بالقيمة ديالو، و R2 كنعوضوه بالقيمة ديالو. نفس الشيء بالنسبة لهنايا. دونك هادا مغيتبدلش. دونك اش عندنا 2i بلس 5i2 70 ناقص 20. إلا جبنا لهاد الجهة كيعطينا ناقص 50، و كنضربو كلشي في ناقص، يعني موازان، كنضرب multiplier tout par moins 1, ce qui nous donne 2i plus 5i2 est égal à 50. دونك نفس الشيء بالنسبة لهذا 10i3 زائد 5i2 est égal à 70. دونك غادي نديرو هاد ليكواسيون ولا هاد لا فورمول، نقصو منها هادي. دونك نقصو منها هادي. دونك 10i3 بلس 5i2 ناقص 2i1 بلس 5i2 70 ناقص 50. اش غيعطينا 10i3 موان 2i1. دونك 5i2 كتمشي مع 5i2 إتيكال à 0. 70 ناقص 50 كتعطينا 20. دونك كنشوفو هاد I1. دونك هاد الحالة I1 إتيكال 20 إتيكال 10i3 ناقص 20. وكلشي كنقسموه على هاد الجوج هذا كيعطينا 5i3 ناقص 10. دونك عندنا هاد العلاقة I2 بلس I1 بلس I3. دونك I2 إتيكال à I1 بلس I3. دونك كنعوضو هاد I1 بالقيمة ديالو، يعني كنعوضو هاد I1 بهاد القيمة اللي عندنا هنايا. دونك هاد القيمة هادي 5i3 ناقص 10 اللي هي هادي زائد I3. إتيكال à I2 إتيكال à 6, I3 موان 10. دونك كنمشيو لهاد لا فورمول هادي، لا فورمول اللي عندنا كنعوضو I2 بالقيمة ديالو. دونك هاد I2 وهاد لا فورمول هادي كنعوضوها هنايا. دونك يعطينا 10i3 بلس 5 ملتيبلي هاد I2 قلنا عوضناها بالقيمة ديالها اللي هي هادي. دونك اش كيعطينا؟ دونك 10i3 زائد 30 I3 إتيكال 40 I3. وهذا 5 في 10 50. إلا حولنا على هاد الجهة كتولي 70 زائد 50 كتعطينا 120. دونك عندنا I3 إتيكال à 3 أمبير. دونك دابا لقينا بأن I3 إتيكال à 3 أمبير. دونك غنعوضو هاد I3 بالقيمة ديالها اللي هي 3 أمبير. دونك هاد 3 أمبير غنجيبوها لهنايا باش نحسبو I2. دونك I2 كيعطينا 8 أمبير. كنعوضو عاوتاني هاد I3 اللي هي 3 أمبير كنعوضوها هنايا باش نحسبو I1. دونك I1 إتيكال à 5 أمبير. دونك لقينا I1 إتيكال à 5 أمبير، I2 8 أمبير، I3 إتيكال à 3 أمبير. دونك هاد لو سونس اللي اختارينا ل I1 وهاد لو سونس اللي اختارينا ل I2 وهاد لو سونس اللي اختارينا
إي 3 يعني هما هادوك يعني صحاح مفيهمش حتى شي مشكل، يعني بارازار اختارينا داك لو سونس ولقينا إفيكتيفمون بأن هداك هو لو سونس ديال الكورون، يعني الكورون راه كيتمشى إفيكتيفمون كيتمشى في هاد الاتجاه هذا وكيتمشى في هاد الاتجاه وكيتمشى في هاد الاتجاه هذا. دونك غادي نديرو غنبدلو هاد لو سونس ديال هاد الكورون هذا I1 باش نشوفو واش غيعطيونا نفس النتيجة. دونك بدلنا لو سونس ديال الكورون درنا ليه هاد الاتجاه هذا واحتفظنا بهاد لو سونس سي لو ميم ياك، احتفظنا بهاد لو سونس لو ميم مبدلناهمش، بدلنا غير هاد I1 هاد لو سونس هذا دونك ولا كيمشي لهاد الجهة، كان كيمشي لهاد الجهة دابا قلبناه باش يمشي للجهة الأخرى. دونك اش عندنا نفس الشيء، عندنا دابا I1 بلس I2 يعني كلهم كيدخلوا لهاد النقطة هادي، وشكون اللي كيخرج I3 دونك I1 بلس I2 إيتيغال à I3 يعني لا لوا دي نو، الكورون اللي كيدخل كيساوي الكورون اللي كيخرج. دابا غنشوفو لوا دي مايل، دونك قلنا ديما كنمشيو في هاد الاتجاه هذا، دونك لو سونس غادي في هاد الاتجاه هذا، دونك كنكتبو حنا غاديين هاك والكورون غادي هيك، دونك كنكتبو R1 فوا I1. هنا حنا غاديين هاك والكورون غادي لهاد الاتجاه هذا، دونك كنديرو موان R2 فوا I2. E2 بلس دونك كنديرو بلس E2 وهنا كنديرو موان E1 حيت جينا قلنا من هاد لو موان ديال هاد الجينيراتور هذا، دونك إيتيغال أ0. دابا غنشوفو هاد الجهة هادي عندنا R، دونك قلنا كنمشيو في هاد الاتجاه هذا، الكورون كيمشي في هاد الاتجاه هذا، دونك R3 فوا I3 موان، دونك جينا من موان O2، حنا غاديين في هاد الاتجاه هذا، دونك R2 والكورون غادي في هاد الاتجاه هذا، دونك R2 فوا I2 يعني بلس R2 I2 إيتيغال أ0. دونك غنعوضو R1 R1 R2 E2 E1 غنعوضوهم هنا باش بالأرقام ديالهم، دونك اش غيعطينا دونك سو كي دون إلا حسبنا هادشي، دونك I2 بلس I1 إيتيغال I3 2i موان 5 I2 إيتيغال 70 ناقص 50 كتعطينا 70 ناقص 20 كتعطينا 50، إلا دينا هادشي كتولي ناقص 50 كوميلتيبلي باغ موان 1 كيعطينا موان 2i بلس 5 I2 إيتيغال أ 50. نفس الشيء بالنسبة للآخر 10 I3 زائد 5 I2 وكنرجعو 70 هاد الجهة هادي. دونك نفس الطريقة كنديرو هذا ناقص هذا، دونك هذا المعادلة كنقصو منها الأخرى، دونك عندنا 10 I3 زائد 5 I2 ناقص 2 I1 بلس 5 I2 إيتيغال أ 70 موان 50. اش كيعطينا؟ دونك 10 I3 ناقص مع ناقص كيعطينا 2 I1 تساوي 20 اللي هي 70 ناقص 5 كتعطينا 20، حيت هاد 5 I2 كتمشي مع هاد 5 I2 إيتيغال أ0. دونك I1 شحال كتساوي؟ دونك I1 كتساوي 10 ناقص 5 I3، يعني من هنا كنحسبو I1 كتعطينا 10 ناقص 5 I3. كنطلقو من هاد العلاقة هادي وكنعوضو هاد I1 هاد I1 كنعوضوها بالقيمة ديالها اللي هي 10 ناقص 5 I3. دونك I2 زائد I1 اللي هي 10 ناقص 5 I3 إيتيغال I3. دونك I2 شحال كتساوي I2 كتعطينا 6 I3 ناقص 10 I3 زائد 5 I2، يعني هاد لا فورمول هادي كنعوضو فيها عاوتاني نفس الشيء هاد I2 هذا
كنعوضو هاد إي دو كنعوضوه بالقيمة ديالو. دونك عوضنا إي دو بالقيمة ديالو، دونك كيعطينا 40 إي 3 إيكال 120، و كيعطينا إي 3 إيكال 3 زومبير. دونك نفس القيمة اللي لقينا بالطريقة اللي درنا قبيلة. دونك غنعوضو هاد إي 3 بالقيمة ديالو، هاد إي 3 كنعوضوه بالقيمة ديالو 3 أمبير باش يعطينا دونك إي 2 إيكال 8 زومبير. دونك نفس القيمة اللي لقيناها عاوتاني، دونك إي 2 إي 3 متبدلوش. في حين هنايا إلا عوضنا إي 3 هنايا كيعطينا إي 1 إيكال 1 موان 5 أمبير. اش كيعني هذا موان 5 أمبير؟ يعني هاد لو سونس اللي اختارينا ديال هاد إي 1، هاد الاتجاه هذا راه ماشي هو هذاك، يعني خص يتقلب، خص يمشي في الاتجاه الآخر، يعني خصو يمشي الكورون نورمالمون بهاد الطريقة هذا. يعني ملي كنلقاو موان في القيمة ديالو، يعني هاد لو سونس اللي اختارينا راه ماشي صحيح، يعني الكورون راه كيتمشى في الاتجاه الآخر. وبهكا كنكونو سالينا هاد الدرس ديال اليوم. شكرا.